السلام عليكم. كنا قد تطرقنا في موضوع سابق إلى مقاطعة المنتوجات اللي الثمن ديالها غالي كورقة ضغط باش ترخص في المستقبل، لكن في الأول من رمضان، يعني من خلال واحد الجولة قمت بها في الأسواق، لاحظت بأنه اللهطة هي العنوان الأبرز، الجعيف، والناس شادين الصف على الورقة، واحد الصف فيه شي 30 متر، الزحام هنا الزحام هنا الزحام هنا الزحام هنا، la circulation. يا ودي لاباس، مع العلم ان شهر رمضان هو شهر مفضل وعزيز وعنده الطقوس ديالو، عنده المميزات ديالو، ولكن من حيث زعما الماكلة والشراب خص يكون شهر عادي. لا، اللهطه اللهطه، راه ربما حتى نتوما تكونوا لاحظتوا هذه القضية هذه، وهذا الشيء هو اللي كيحفز المضاربين والمحتكرين وهذوك الشناقه اللي هضرنا عليهم باش يزيدوا في الاثمنه، وخاصة كيربطوه بموسم رمضان. علاش؟ لان في رمضان تكثر اللهطه.